بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم ربنا لك الحمد ولك الحمد أنت المتعالي بالعز والكبرياء. ربنا ولك الحمد أنت المكتفي بعلمك يا منزل الآيات والذكر العظيم. اللهم أنت علمتنا قبل رغبتنا في تعلمه. اللهم فإذا كان ذلك منا منك وفضلا وجودا، اللهم فحبب إلينا حسن تلاوته وسببا في تأويله وهدى في تدبيره وبصيرة نوري. اللهم فاجعله لنا حصنا من عذابك وحرزا من غضبك وحاجزا عن معصيتك وعصمة من سخطك ودليلا على طاعتك. اللهم إنا نعوذ بك من الشقوة في حمله والعمى عن عمله. اللهم احمل عنا ثقله وأوجب لنا أجره وأوزعنا شكره واجعلنا نراعيه ونحفظه. اللهم ارزقنا حلاوة في تلاوته ونشاطا في قيامه وقوة في استعماله في آناء الليل وأطراف النهار، وأيقظنا في ساعة الليل من رقاد الراقدين ونبهنا عند الأحايين الوسنان، وعبرة عند ترجيعه. اللهم إنا نعوذ بك من تخلفه في قلوبنا ونبذه وراء ظهورنا. اللهم انفعنا بما صرفت فيه من الآيات وذكرنا بما ضربت فيه من المثلات وضاعف لنا به جزاء في الحسنات ولقنا به البشرى بعد الممات وطريقا واضحا نسلك به إليك، فإنك اتخذت به علينا حجة، قطعت به عذرنا واصطنعت به عندنا نعمة، نعمة قصر عنها شكرنا
حتى يبلغ بنا أفضل الأمل، ونورا يوم الظلماء، يوم لا أرض ولا سماء، أيوم يجزى كل ساع بما سعى، وفوزا يوم الجزاء من نار حامية قليلة البقياء، ولا من بها اصطلى وبحرها تلظى. للهم ارزقنا منازل الشهداء، وعيش السعداء، ومرافقة الأنبياء، إنك سميع الدعاء.